لايفه. قلنا ال blanc d'œuf ولا كيما تحبوها، blanc d'œuf ولا الماء، المهم ينكل وخلاص. بالعقل انا live. هكا نفتح مليح هذوك الورق تاعي. نسودي les côtés هادو bien، نشد الوسط ونقلب. هذه ما خرجتش، معليش عاودي لنا واحد. سمعي نتبعوك غير بالعقل. نغلق، نسودي دايما الماء، نابويي هنا، نابويي هنا، نحلها باش نضمن بلي les feuilles تاعي كاع. نشد ال milieu هاد، الا جاتكم واعرة سي زيري هادي باش ما تهربلكش. نقلب هذا وندير هاك، نشد هادوما هكا، و même هادو ما نقطعوهمش بزاف parce que هما لما يعاونوا هادوك الحب، هادوك les traits يشد هاك. هاك ديري الزيت ما بدي يدير باش نديرو بالربعه. بلاتي اي ما تحط على مليكة، اي ما تاخذها في مليكة. باش تغطس الملح. قلت لكم بالكم. ديري بها الصلصة تعيش. ننفض هنا، ما تقطع وحدة عادي، يعني سوديها عادي. نقلب عادي. انا غطوهم هنا باش ما يبسوش. دوك ما بيد نقليو هادوما، دوك ديرو كاع وحده وحده. تعطيهم يخدموا. كاين اللي يدير بهادي. سلام حبيبتي، ربي يوفقك وينجحك ويعطيك الصحة. الله يسلمك رفيلة. راكم معايا. هادي وإياكي أختي. تخليها شوية خشينة على هادي، يعني في الكاتولا تقطعي ربعة كيما هادو، ياك تحطي وحدة. عاودي فهمينا على حتى. صح. كاين اللي ما يحبش يدير هادي، يدير تاع الوردة. يشد هادي قلنا 9 على 3 ولا 7 على 3، يحط هكا ويقطع ربعة، يحط وحدة فوق وحدة ربعة، ويجيب هذوك les taquets اللي نغلقوا بهم هذوك تاع دراري ولا، ويشدها في ال côté. طيبيها، طيب هكا، ومن بعد تعاودي تقلبيها، تبداي تفرغي وتبدا تحل هذوك الورق كاعيتك. يعني هذا تاني موديل راهم دايرينو تاع الورده، لي راهو لي دومونديوه بزاف، هذا تاع السنبوله. والزيت تاعنا لازم تكون ما او يسخن. الزيت يتسخن. الزيت تاعنا لازم تكون حافسه، تكون شوية غامقه، والزيت يكون يطلع شوية على الحبه. الزيت المقله لازم تكون شوية غامقه ولا كسرونه ولا، والزيت تاعنا يكون شوية غامق هايلة. الزيت تاعنا يكون شوية فوق الحبه، وما نقدر زعما كي نحط زعما حطيتو ثلاثة حبات ونحيتي حبه الاولى طابت، jamais تزيدي تحطي واحدة اخرى حتى تنحي، parce que حتقتلي la température تاع هذا وما يخليش هذا يتنفخ. هادو هما les astuces اللي لازم نغطوهم. قلت لك عندك 100 تشدي بال20 وتبداي تقلي، وإلا عندك لي تقلي هذيك حاجة واحدة اخرى. c'est bon حتى لهنا تكون متوسطه، يعني كي تحبي تسيي شدي شوية ورميها، الا شفتيها طلعتها يعني c'est bon، parce que كان تحطيها هذيك تشلفط عجينه لداخل كاع يتي. لازم يعطيك الوقت parce que دوكا حتى تحليها بالفرشيطه، يعني هادوك السنبولات هادوك تحلوهم بالفرشيطه. بعيد عليك واحد، بعيد عليك. ولا تروحي من هيك وانا سخنت. طلعت. انت روحها وحدها. نبداو بالاولى، نبداو بالاولى، الاولى نبدا. نبداو بالاولى. نعاود نعطي. ها بسم الله، نحط الاولى، نحط ال deuxième، نعاود نولي ليها هكا نعاونها. ها هكا اللي خافت الفرشيطه العود هذاك تاع الشوا. ها ها ما خلينالوش الوقت كاع يستعفى. ها ها لا لا ما راهي هايلة، parce que تقتليه كاع يولي يشرب الزيت. ولا علاش درت لها؟ هاي الناس كاع تحب القريوش، خذوا حاجة simple. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله تبعتونا برك التطبيقات تاعكم، عاودوه وفرحونا. لا لا قلبتها، راني دورت. سلام، شحال قطعتي طول والعرض؟ 18 سنتيم على 9، 19 19 18 على 9. هذه تولي لك نديك كيفاش حبيتيها. وكي يتعسل حيكون عنده وجه واحد اخر كاع ما تقوليش كاع هذا. كي يتعسل يولي شباب على والله. وكاين اللي تقول لك طيبيه لي احمر، كاين اللي تقول لك لا لا يحبوا صفر، كاين اللي يحبوا طايب تقول لك، كاين اللي تقول لك لا لا، كاين اللي تقول لك صفر، لا كاين اللي تقول لك طيبيه ليش بزاف طايب. بصح هذاك كيكون ذهبي يشد شوية. يشد اي والله، مع التعسال خلاص والله يشد زعما يومين ولا surtout الا ما عسلتهاش. طريقه من فضلك والمكونات يا اختي. رانا كيفاش نقولوا من قبل مدينا درنا وسط gratuit قلناها وعاودناها، دوكا رانا live، رانا مع المتربصات ما نقدروش نقعدوا نعاودوا، رانا نكملوا la suite واش مازالنا les recettes الاخرين. عاودي ولي live كاش ما تستفادي منه. خليه يقطر يبرد ياك، زعما الا درتيه انت اليوم في الليل واللي راهو intéressé ما نطولوش نعاودوها الورشة، كي قريب تقدمي surtout هكذا كيكون هاد la couleur شابه. هذيك ما نزيد فصل لا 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 ما ينفع هذا هكا نخلوها يبقوا هكا parce que كي تتعسل تتعسل تزيد. انا نحب هاد la couleur ثاني. شوية طيبة، نحب شي حاجة شوية طيبة. هكا عاونيها. الا خفتي في الشيطان اسمه شوا ودخلي. وقلت لكم كي تدخلوا زوج ثلاثة هكا، زعما ندخل، زعما كي ندخل هكا زوج ثلاثة ونحيد الاولى، ما نقدرش نعمر المقله، بصح نقص من la température هذه. شوفوا كيش تنفخ هنا. الله يبارك. هذا وقلنا ما عطينالوش كاع الوقت تاع ي reposer. Parce que هذا ماشي commande، هذه formation، ما عندهمش وقت باش يعني يقعدوا درنا يستناو même pas نص ساعة رانا خدمناه. كي تقصي له بزاف يشرب الزيت. ها. مالا هكا نخلوكم شويه، هكا نعاودو نولو نشوفوا la recette troisième. سلام.